بحدا كوقع تركتا لبنا أفرا كبزح ناي حجي فقرنا بصولوت سعيرنا زقات منا فتنا بحدا خنبر بقال كيدان صنعنا بحدا خنبر بقال كيدان صنعنا. سلام تيرساقي نهي ولايف شانل تخطاتلتي زخونكم كما لهم ليل حنالكم أنا سلامي اكزابير مسكن كنت أنا سلام جلخو صون لبابا زلخمو سلام كتكون لينا كل جيزة تمنيتايو نايزي شانل بيسو زخونكم كمتي كل جيزة تقول لي مبلتا هما يفليني نايزي شانل بيسو زخونكم دمو لايك ما سبسكرايب بمقال بيتسوكم وكلكم فتو نتقول لي مبلتا عزيزي زمسكن كفازون مبلتاهم أي فليني ناول خي كرات حواتين نلما أنت بحدش تحسي مزيكم نخو كم تزفلت كل جيزة مهارنا مزانا جعي تقام زخوانا نقراتي هنا وخم زغر لو مدمار بفدي لبلا مالكو حزر زبلات قد ما يحزرهم مزينهو قد فتوا تسفاي قبر سامي جار شاريهم انتفاتهم لايك كمدمو لا مفتفتوا محازتهم شار بمقار أنا طريقتهم وان أي فليني نبقاكم لكم سامي جار شحاوركم نزنهم أنا نسخان علكادو حلمي حدا أكل حدا لبي طعم هوات كم معر نهبي كنسعرانا عالم تقدسنا فقري بمسكانا خنتجه نلو الفتاري كابك زبلسة علكادو كبري كاب لبدو تحلو تأزاز فتاري تسانينا تفائرنا نبتيلو الكبري أنا النسخان نبزح لنا بحيال تعري أنا النسخان فتنا هجتم موق فقرنا تسألعي كفتن كبا أسكلتينا تهواخ كيما رزنا تعجستي قدمنا كنفوتحو تمرزرو مهين تباهلنا أنا النسخان تسبع كنونن نحدار زفره لبوم كملس نفرحي رهريو نصبو نبرانا بقونو عمنت ألك كادو بهاكي كنبتسح وعوات بحدا كوقع تركتا لبنا أفرا كبتسح نحجي فقرنا بصولوت سمعنا زقت منا فتنا بحيلي بحدا خنبر بقال كيدان صنعنا أنا النسخان كم توم ولدنا زنوقحونا بصولت قال كيدانهم صنوع صنعات بأمنت أسارهم كنكتل أسرتهم قداموت أنا النسخان دلوات دينا كنكون أمنت أنا النسخان دلوات دينا كنكون أمنت أنا النسخان كرات خطاتلتي اللي معنتي حزالهم زوان صحو حزار لولد قدم أنا النسخان تبل نزي أتمثل نيران فتحوا ما كتكونوا تسفى يقبر بحكي عن كاب قصات فيسبوك ترخوا كواي بتعمي عن تنسيلات مالتي حزر صفف زبالت قد مئيا عن النسخان مالت صناعات بنائية مل اختا مالتينا إزي مالت زاك زمي ترد كل التفقرات كوينهم يفاتوا جنكعا نقصل دينا مالت انكاراتات دينا ويكاس عاوزن لنا يفقري لنا تجاويتنا أوزي لركعديو فقرنا إيا ترد ملأختا مالتي أنا بخوم إيا ترد إيا جن بتعمل دسيلات إني أنا وهم قريبيا نسهم لا أنت فاتكم ما لايك أي ترسو كمرمونا وتفتوهم محازتهم شر مقبارون أي تزنقعهم أنا طريقتهم لا أي فليني مهاري تقامي كوينو تتصاني حكم ريتهم أموت اللي أبز قد الحشا نقار تقام زوال كوا نقار حزالهم كما تسيا مالتي وكرات حواتي إنا ريكرد خيو زحلكم كمتي كل جيزة تقول لي مبرتعهم أي فلينك صعب حدش تحسه نرى آخر سنة جيزة سنة كنيات كونوا لهم سنة تمنيتايو